Bonjour tout le monde, اليوم حنديرو لا بات شو. حنديرو لي زيكلير و لي سين. الوغ هنا لا روسيت تاع لا بات شو. شوفوا واش عندي. هنا عندي 75 غرام تاع فرينه، عندي 60 مليلتر تاع الماء و 60 مليلتر تاع الحليب. هنا عندي 50 غرام تاع لا مارغارين. شوفوا لا بات شو اللي تحبوها تكون طريه استعملوا لا مارغارين، ولا تحبوا يجيكم هذاك لو كروكون رومبلاسيو لا مارغارين بالزيت. وهنا عندي 20 غرام تاع السكر، وهنا عندي بانسي سال 20 غرام تاع السكر كي ديري ان كويير ا سوبا، وعندي 2 زو، وهنا عندي ان اوف بور لا دورور، وبيان سور عندي لا فاني. هنا داك ليكستري دو فاني، اللي عندها بودر دو فاني تقدر تستعمل لا بودره. هنا شوفوا درت لا موتيه، تحبوا ديروا اون كونتيتي كبيره دوبليو لا كونتيتي. الوغ هنا نبداو في لا روسيت. نحط الحليب تاعي اللي قلنا 60 مليلتر والماء 60 مليلتر، نحطهم في كاسرونه. نزيد بانسي سال، نحط لي 20 غرام تاع لو سكر اللي قلنا ان كويير ا سوب، ونزيد 50 غرام تاع لا مارغارين. نخلط لو سكر هذاك باش يذوب شويه مع الحليب والماء. فوالا دوك هنا نحطها فوق النار. الوغ شوفوا معايا، فوالا نحطها فوق النار. هنا لازم لا مارغارين دوبلي او ميم طون دير الغليه. هنا لا مارغارين دابت، دوك لازم يدير الغليه. النار تكون متوسطه ما تكونش قويه. شوفوا هنا دارت معنا الغليه. نطفي عليه الفرنو ونحط 75 غرام تاع الفرينه. ونحرك تولي عندي اون بات. نحركها بيان. هنا الفرن طافيه. فوالا كي نشوف هنايا الفرينه تاعي دخلت بيان، تخلطت بيان مع لي زانغريديون. هنا نعاود نشعل النار ما تكونش قويه حتى نشوف لا بات تاعي elle se détache من لي باروا تاع لا كاسرول و ميم طون لا فارين طيب. فوالا نشعل عليها ونقعد نحركها. ما لازمش يتحرق لكم في لو فون تاع الكاسرونه. تنشوفها elle se détache من لي باروا تاع لا كاسرول. فوالا و ميم طون الفرينه راهي طيبه. هاد ليطاب اللي تري امبورطونط باش يجونا لي زيكلير تاعنا لي شو تاعنا يجوا فارغين داخل. لا فوالا شوفوا تولي اون بات. شوفوا elle se détache من لي باروا. هنا سي بون. هنا نطفي عليها نحطها في الريسيبيون. شوفوا معايا، فوالا نحطها في الريسيبيون. هنا نضربها شويه نهويها شويه تروح لي لا فابور مع الاول. قبل ما نحط البيض ديالي فوالا هنا نبدا نحط الحبه بيض الاولى. كي نشوف البيض تاعي اللي حطيتها مع الاول خلاص ما ولاتش تبان، نزيد نحط الثانيه. البيض لازم يكون مويان، ما يكونش بزاف كبيره.
هنا دوك نقعد نضرب بالباتور حتى نشوف لا باتاشو تاعي ولات تبريي و ميم طون ولات ليسا. هنا نحبط في لي باروا. هنا نزيد لها ليكستري دو فاني. علاش خليت لا فاني اون ديرني؟ باش تقعد فيها ريحه لا فانيا. ندير شويه. فوالا هنا قعد 2 دقائق وانا نضرب فيها. فوالا شوفوا لا باتاشو كيفاش تجي. تولي ليس و ميم طون تبريي. هنا درت كونتيتي صغيره كيما قلت لكم. هنا نحكي بلاطو، نحكي بابي كويسون. البابي كويسون لازم ديروها في لاباتاشو. اللي موالفه تخدم لا تيت يجيها ساهل، اللي ماشي موالفه هذه بوغ اون ديبيوتونت تحكي كويسون ديروا لو سين تاع علامه استفهام. فوالا كيما درت انا هنايا شوفوا درت علامه استفهام وحده ومن بعد نجي كوبي عليها باش يجوا كاع متساويين. هذه بوغ اون ديبيوتونت. ندير اندوي اللي تجي مدوره سامبل 8 ملم. هنا نعمر شويه. هنا ما نكثرش. لا باتاشو ما تعمروش لا بوشادوي باش يجيكم ساهل كي تبوشيوه. فوالا شوفوا كيفاش ديروا. ندير 1 بوين. فوالا ديروا سيباراسيون بيناتهم. ديروا 1 بوين ومن بعد مشيو ديروا علامه استفهام. فوالا دوك نزيد وحده 1 بوين. فوالا هكذا شوفوا بعد تحكموا ان كوردون. هنا باش نديروا لو باك نخرجوه هكذا شويه. فوالا ديروا صبعتيكم في الماء وتقدروا تسقموها. فوالا دوك هنا الباديجوني ندير حبابه ديالي ونديرها شويه لا فانيا. نديرها شويه لا فاني. فوالا ونحكم لو بانسو. دوك هنا نديرها في الفور. لو فور il est préchauffé à 180 degrés كيما هادو طون دو كويسون ماكسيموم 10 دقائق. الوغ لازم يتحمروا لكم بيان. نزيدو نكملوا لا سويت. هنا باش نكملوا لي سين تاعنا نحكم لا بوش ادوي وندير هاد لادوي.
نحطها لكم اون فوتو في لا فيديو باش تعرفوا بلي هاد لادوي اللي تستعملوا بها لي زيكلير يخرجوا لا فورم تاعهم شابين. الوغ بهادو تاني نكمل بهم ندير ليسين. الوغ نعمر لا باتاشو. فوالا ونحبط لاباط كي نشوفها لاباط ما تمشيليش نمشيها. نعاونها هكذا تمشي ليا. شوفوا هنا كيفاش ندير. شوفوا نديروا لا فورم تاع كوكياج كيما نديروا لي بتي فوا، بصح نديرهم شويه كبر عليهم. فوالا هكذا خلو سيباراسيون بيناتهم. ديروا في بالكم يتنفخوا. فوالا هادي جات شويه صغيره لازم نحيها. هنا دوك نباديجوني بيان سور. جيسبر فهمتوا. شوفوا بوشي زوج خطرات من الفوق وحطيها كيما الكوكياج. دوك هكذا نديرها في الفور بيان سور. بريشوفي لو فور ا 180 دوغري. طون دو كويسون هادو ماكسيموم من 15 مينوت حتى ل 20 مينوت. لازم بيان يتحمروا. لا باتاشو لازم طيب لكم بيان في الفور. شوفوا هنا بور لي زيكلار شوفوا كيفاش نديروا. شوفوا لي حبت هادي بور ان ديبوتونط باش يجوها كاع متساويين تحكم من غاك ودير دي زومبرانت. ولا حبيتهم كبار ديرهم 12 سنتيمتر، ولا حبيتوهم شويه صغار ديرهم 10 سنتيمتر. فوالا شوفوا توجور زيرو لا بوش هادو باش تخرجوا الهواء. هنا كي نلحق اون ديرني نقطع مع لو بلاطو ومن بعد نسقموهم. نخلو توجور سيباراسيون. فوالا هنايا دوك نشمخ صبعي في الماء وهنايا نسقمها. فوالا فوالا هنا نباديجوني. شوفي لو فور 180 دوغري طون دو كويسون 15 دقيقه حتى 20 دقيقه. الوغ دوك انا كي يطيبوا لي نولوا لكم ان شاء الله. كيما هادوما طون دو كويسون 20 مينوت وهادوما 10 مينوت. لا باتاشو خلوها بيان تتحمر. شوفوا كي تكملوا كاع لا كويسون تاعكم تاع لا باتاشو طفوا الفور تاعكم عاودوا ديروهم في ان بلاطو واحد دخلوهم للفور وخليو لو فور تاعكم يبرد ولو بلاطو لداخل. لا فوالا هنا شوفوا كيما درنا لي زيكلير. شوفوا لي زيكلير كيفاش جاونا بيان مستفين. على بها قلت لكم استعملوا هذيك لادوي كل فاصون. قلت لكم نحط لكم لادوي في لا فيديو تشوفوها باش تعودوا تستعملوها سوفون في لي زيكلير تاعكم. شوفوا يطيبوا بيان ويجوا بيان مفتحوفين. فوالا شوفوا فوالا بور لي سين شوفوا يجوكم بيان محمرين. فوالا وهادوما لي تات تاع لي سين شوفوا خلوهم بيان يتحمروا لكم. فوالا هنا نجيب الموس شوفوا الداخل كيفاش يجيكم فارغ.
فوالا شوفوا يجوا فارغين، ما تجيش لاباط معجنه. هنا نرفد وحده، هنا نقطع غير من الفوق شويه. فوالا شوفوا يجوا فارغين. هنايا لي زال نقطعهم على زوج. فوالا هنا نسوبودغي شويه لو سكر كلاص. هنا وجدت داك لا كريم شونتيي. هنا باش نوريكم برك كيفاش تعمروا لي سين تاعكم. فوالا هنا نحكم هادو الجناحتين. فوالا وندير لا تيت. فوالا شوفوا نقربها لكم باش تشوفوها. فوالا لي سين. فوالا جيسبر تبان لكم مليح. شوفوا اليوم درنا لا باس تاع لا باتاشو، ان شاء الله تشوفوا معايا نديرو بلا باتاشو لي سكري ولي صالي. فوالا جيسبر عجبتكم لا ريسيت دوجوردي. ديروا توجور جيم باش يجيكم جديد. على بروشين.